ماك بلس اللي تجيكم كل يوم سبت دونك في هذا الوقت بالذات، وراها ان شاء الله راح تكون حصه الاندكس مع خونا سليم. وكما على بالكم في هذه الحصه، حصه ماك بلس سي ان ماغازين كولتورال ديستيني لا كوميونيتي المغربيين هنايا اللي متواجده بكندا، لكن على خلاف ذلك يقدروا كل المغاربه يقدروا يتفرجونا يعني وين ما يكونوا في العالم، باسكو لو ليا تاعنا اكزيستي في لاباج يوتيوب اوفيسيالمون. دونك ما عليكم غير تكتبوا يوتيوب/راديو كيباك بلس يتلقاونا على المباشر. واللي مالوروزمون راه ليميسيون يقدر يتفرجها ميم اون بودكاست. عندكم لاباج فيسبوك راديو كيباك بلس، تقدروا تعطيونا لي كومونتير نتاعكم وتو لي ليان بوسيبل ان شاء الله راح تلقاوهم على الصفحه نتاعنا. نشكر الطاقم اللي راه يساعد فينا، راهم في لوتر ستوديو، راهم في لا ريجي سونترال. كيما عودناكم في حصه ماك بلس كاين البرامج القاره، يعني كاين لي بيليي نتاع ليميسيون اللي هما بيان سور فاروق وجمال اللي حيلتحقوا فينا من بعد. انا اليوم فضلت اني نبدا ليميسيون تاعي بضيف الحصه، لانه عودناكم انه في بامال ديميسيون يكونوا معنا دي زانفيتي من داك نجيبوهم معنا يزيدوا يطريو في هذه الحصه. الخطره هذه انا جبت لكم واحد سبيسيال اكسبسيونيل اللي هو مروان بن سالم. شكون اللي ما يعرفش لا ريجون طالون، شكون اللي ما يعرفش بيان سور لا بولونجيري باتيسري كاستيل، ساغو تري تري بون. مي ما جبتوش على هذا الشيء، انا جبته على حاجه يعني انبل من هذا، يعني احسن من هذا، اللي هي انشاء فونداسيون. راح نحكيو عليها بالتفاصيل. خويا مروان نقول لك السلام عليكم، مرحبا بك في حصه ماك بلس. وعليكم السلام ورحمه الله. واش راك خويا لاباس؟ لاباس، مرحبا بكم. الحمد لله. راك عباك كي جيتنا راك شغل راك شايل الدنيا فوق كتافك، يعني حتى كي بريفينا بديت باللي جون، يعني وكان همك الوحيد لي جون. اذا تحب نحكيو جوستومون ما نحكيوش على باتيسري، هذه مفروغ منها الى ملاحه، الى تحبوا تشريوها مرحبا بكم. معقوله هي on n'a pas le choix, لازم نكونوا كونكورونسيال سي سا. مي نحكيو جوستومون على انشاء هذه الفروع الجمعيه ولا لا فونداسيون نقدروا نقولوا عليها. كيفاش اسمها لا فونداسيون هذه؟ بون لا فونداسيون اسمها فونداسيون سالم عبد الباري. سالم عبد الباري، علاش يعني سالم عبد الباري؟ يعني سالم عبد الباري سو سون دو نو جون، واحد مات 17 سنه والاخر مات 16 سنه. دونك واحد مات العام اللي فات، واحد مات هذا العام. الموت تاعهم ما كانتش موت نورمال، سيتي اون مور، سيتي دو مورتر فيولون، يعني دو لا فيولونس، يعني سيتي دو مورتر فيولون، دو بوتي جون اللي مازال ما دار والو في الدنيا، اللي مازال ما شافوا والو في الدنيا، اللي مازال هذا وين بدا يكتب عليهم القلم، هذا وين بداو سن المراهقه، مازال ما لحقوش سن الرشد. بور دي يعني سيتي دي مورتر غراتوي، سيتي با دي جون اللي داخلين في دي غانغ دو رو، سيتي با دي جون اللي ماشي مربيين، سيتي با دي جون، يعني سيتي با دي ديلانكون خارجين طريق، نون سيتي با دي ديلانكون، سيتي دو جون qui font le profil de n'importe quel jeune issu d'une bonne famille. يعني كيما نقولوا احنا جاي لدنيته، يعني عنده طموح، عنده يحب يقرا، يحب يخفي زوج يقرا، ما عندهمش سوابق، جوزوا لا جونيس تاعهم لو بلو نورمالمون بوسيبل. نعرفهم بيرسونيلمون لي دو، نعرف لي بارون تاعهم سي دي زامي وجيران هنا في جونطانا. اكيد خويا مروان، يعني باش ندير لو ليان، يعني سي كوا لو رابور تاعك انت؟ يعني راك تاجر، راك في لا بولونجيري باتيسري، يعني واش لو ليان تاعك مع لا فونداسيون؟ يعني كيف حتى يعني جاك يا ترى وحدك درت يعني كيب، يعني كون نرجعوا شويه للباك جراوند، يعني كيفاش حتى جات هذه الفكره نتاع لا فونداسيون هذه؟ دوك كل انسان كيفاش يشوف الدنيا هذه. انا ما شوي با لو جور اللي نخدم ونروح للدار نرقد. يعني انت ما راكش غير يعني في لا باتيسري، انت راك يعني انا شوي امبليكي بزاف في لا كوميونيتي، امبليكي في لا سوسيتي كيبيكواز كنديان. شحال عندك ثاني؟ عندي كومام عندي 17 18 الله يبارك الله يبارك. لا قرعشت عليك شويه، انا قالوا لي بلي مروانك متحصل يعني على دراسات اكاديميه، يعني في العلوم الشرعيه هكذا. هذا لا فورماسيون اكاديميك تاعي ليسونس في اصول الفقه. الله يبارك. يعني
كيما قلت انت حبيت توظف القرايه تاعك والعلم تاعك جوستومون في النصح تاع لي جون سورتو بوكو بلوس اللي راهم في مقتبل العمر يعني. اكزاكتومون ما شاء الله. مي كون نروحوا للتفاصيل يعني لا فونداسيون هذه راهي في طور الانشاء. نعم. انت قلت لي باللي عندي اكثر من 17 نعم. نعم. والشيء اللي خلاك متاخر يعني باش نديروا هذا؟ والله شوف دوك الجاليه المغاربيه كما سائر الجاليات الباس دي فاز في حياتها، نقدروا نشبهوها بانسان كان بيبي ومن بعدك كبر شويه ومن بعدك دخل لادوليسونس ومن بعدك دخل سن الرشد ومن بعدك دخل يعني نبسطوها يعني كي واحد كيجي جديد اول حاجه يخمم فيها يسكن هو صح ومن بعد ياكل ويشرب ويسكن ولادو ماشي غير هذه برك. ولادنا كانوا صغار، كانوا مازال ما زادوش، كانت مازال ما حد لم تحدق بهم بعد هذه المخاطر هذه وهذه الانحرافات. كانوا صغار يزيتي بيان انكادري. الجوامع ولي زاسوسياسيون ولي سونتر كوميونيتير يؤدوا واجبات ويؤدوا خدمات كيما نتوما لو سي سي باغ اكزومبل، الشيء اللي راكم تخدموا فيه والشيء اللي هذا سونتر باش نديسوسي برك يعني هو كاين سونتر كولتورال الجيريان نعم وكاين لا فونداسيون يعني اللي لاكسيون بور لاكسيون سيتويان وكاين راديو كيبيك بليس يعني راهم صارت يعني لي مكثر لي ممبر فيهم راهم سي دي ممبر كوما يعطيك الصحه يعني ينشطوا في مجالات عده. دونك هذه كل حاجه وحاجتها يعني سي دي ديغري دو ماتيوراسيون اي قد ما تكبر قد ما يزيدوا الحاجيات تاع الجاليه. زمان ما كانش حاجه اون فونداسيون اللي تجمع لي جون تزيد المسؤوليات انا تزيد المسؤوليات. واش يقولوا حنا بالمثل عندنا حنا في البلاد يقول لك ولادو كي يكونوا صغار يكون تعبان معاهم، يقول لك يكبر نريح، ماذا كي يكبروا يفهم باللي ما يشي براس حتى ما يكبر راس حتى ما يشي براس، ولو كي يكبر همهم. Donc on est des parents, on était jeunes, des jeunes parents et on commence à devenir moins jeunes parents. رانا نتماشاو مع الحاجيات والمتطلبات ونصادبت الواقع تاع ولادنا. لكن لي جون هذوما يعني هنايا كما نقولوا حنا في بلاد بلوزومو يعني متطوره يعني عندها ديجا لونكادرومون قبل ما نجيو حنايا. نعم. يعني كيفاش يعني يقدروا يروحوا لا ديبوش ويروحوا لا ديلينكونس هذه يعني مالغري كاين لي زاسوسياسيون كاين المساجد كاين لي بارون بلوس كاين لونكادرومون يعني تاع ليطا في حد ذاته يعني التعليم وكذا يعني ماهوش خايب كومام يعني. لا ماشي خايب نو يعني كل حاجه هي يعني كل جهه ولا كل جمعيه ولا كل مؤسسه ولا كل مسجد او يؤدي في دور معين، لكن كاين متطلبات جدد نتاع هاد لا جينيراسيون تاع ولادنا حنايا اللي عندهم متطلبات خاصه اللي ما فهمتها ولا الغوفرنمون ولا المسجد ولا لاسوسياسيون يعني ولا لي زاسوسياسيون موجودين. واش هما المشاكل يعني لو لا شوف حنا درنا لو لونسمون تاع لا فونداسيون في ديسمبر هذا اللي فات، وفتحنا المجال لي جون وسمعناهم واش يهضروا يعني متدمرين لي جون متدمرين منا حنا لي بارون. لان pour eux on les comprend pas. يعني كيفاش لتيتو فيهم الدنيا وخليتوهم سي صا يعني راكم لاتين تخلصوا في لي فاكتور هذا ذنب من الذنوب، هذا جزء من المسؤوليه التي لم ندركها ربما فهمت يعني واحد يجري ورا الدنيا يعني ما يجري مور هذه من جهه يعني فاقد شيء لا يعطيه. دي فوا الانسان يفوا با لو بوزوان تاع وليدو وحنا طبعنا شويه عندنا لو رابور شويه ناقص. لا كومونيكاسيون سي داير بارمي يعني الامور الاساسيه اللي كامل لي جون على لونانيميتي كانوا يركزوا عليها، يقولوا لي بارون تاعنا ما يهضروش معنا. دونك سورتو لو بير البروبليم كي سو بوز سي اونتر لادوليسون ماسكولين اي لو بير. هذا الاشكاليه الكبيره. دونك حنا في لا فونداسيون اون تراسي يعني ما يهضرش يعني ما يسمعلوش ما يخليش يعني لي فوا دو كومونيكاسيون كسرين. يا با دو كومونيكاسيون با دو جونكسيون يعني يا با دارموني يعني شويه يعني فريمون مينيم سي لو ستريكت مينيموم ما كاش يعني ما والرايح وكنت البارح داير شوف بالك لي جون عندهم لونغاج هنا يعني ما يهضروش كيما لي كيبيكو ما يهضروا كيما حنايا عندهم لونغاج تاعهم. وي كيقول لك لاكاي كيسكو تفهم انت سي كوا لاكاي؟ هما يفهموا لاكاي يقصدوا بها الدار لو دارون
la daronne, le père et la mère. Donc باش تعطيك يعني كرياو كاريمون ان ديالكت سبيسيفيك تاعهم يعني on est tellement loin qu'on ne comprend même pas plus leur langage. وهذا خطأ فادح ما نقدرش نخمو عليه 15 سنه للدور باسكو ما كانش اكزيستي. دونك هذه سي هذه حاجه جديده شويه بالإيميغراسيون تاعنا اللي كانت في فرنسا اوسي يعني والله عيب علينا يعني نكومباري روحنا مع ليميغراسيون تاع فرنسا يعني نورمالمون يعني جو في با انسولتي ليميغراسيون تاع فرنسا حاشا ولله لكن لا ليميغراسيون هنا اللي سيليكتيف يعني لو كيباك ولو كندا خيروا لا كرام تاع الجزائر وجابوها لهنايا. ليميغراسيون لفرنسا تاع يعني الناس الكبار اللي راحوا لفرنسا زمان يعني داوهم في يعني داوهم اليمين داوهم يعني داو الفلاحه داو يعني الاشغال الشاقه والشعب الجزائري زمان يعني جهلتنا فرنسا ما كانش قاري يعني الاب ماشي قاري والقاري والمراه والام ماشي قاريه يعني اون بي با ساتوندر باش الولد يخرج ان دكتور ولا ان بروفيسور. بصح لو بروبليم كي سبوز عندنا حنا l'immigration elle est sélective. Le père c'est un ingénieur, professeur, master, gestionnaire de projet, la mère كيف وما يخرج الولد كاتاستروف يعني ما يخرجش ميم با في لو نيفو نتاع لي بارون يعني ديكروشاج سكولير لا ديلينكونس لا راديكاليزاسيون ريليجيوز وهذه يعني من اخطر الحوايج يعني ايه هما هادو هما يعني لي دو دونجي ايمينون كي جات نو جون هما سي لا راديكاليزاسيون ريليجيوز من جهه ومن جهه واحده اخرى لا ديلينكونس لو غانغستيريزم اي لا بروستيتيسيون البنات. دونك يعني دو دونجي فريمون ولادنا طايحين فيه يعني يا بوكو دو كا يا بوكو دو كا اللي راهم طايحين سوف لي غانغ دو رو soit la prostitution au niveau des jeunes filles soit راهم في سوريا كاين ان بون نومبر وكامل من الاست دو مونريال يعني لا ماجوريتي دي جون اللي راحوا لسوريا سي من الاست دو مونريال سي دي جون ادوليسون اللي يعني كيفاش والديهم جاوكم يعني لا فونداسيون يعني حبوا انكم تعاونوهم ولا والله هي احنا خدمنا ديجا قبل لا فونداسيون دونك لا فونداسيون سي c'est un aboutissement, ce n'est pas un début, c'est pas un démarrage. كنا نخدموا من قبل pour encadrer les jeunes المخاطر هذه اللي راهي محدقه بهم اللي راهي تحدق بهم. وبعد جات لا كرياسيون دي هذه تاع لا كرياسيون دو لا فونداسيون. في شحال دوك يعني لو ممبر تاع لا فونداسيون؟ والله on n'est pas beaucoup, on n'est pas nombreux pour le moment, on est quelques-uns. Puis il y a l'implication des jeunes. يعني كان معكم دي جون يعني كمان احنا هذا لو بوت سي حنا ماذا بينا لي جون هما اللي كيفون بيلوتي. انا كنت رايح لك للسوجي هذا باسكو مادام كنت تقول بلي الاشكاليه الاولى العويصه هي لو ميديوم دو كومونيكاسيون. يعني احنا الكبار شويه عندهم لونغاج ولي جون هذوما عندهم لونغاج ما يتلاقاوش. راح نقول يعني سا ساري بلوز انتيليجون انه في لاسوسياسيون ولا في لا فونداسيون يكونوا دي جون يكومونيكيو لو ميم لونغاج تاعهم. دونك حنا هذا لو بوت تاعنا c'est les jeunes qui vont piloter cette association. Ou en tant que parents, on va chapeauter, guider, montrer, aider, subventionner. Et même يعني مع les autorités aussi تكونوا نتوما يعني الانترميديير الا كاش دي سيبفونسيون ولا دي فاسيليتي. تلقينا ترحيب كبير من les autorités يعني les autorités ont beaucoup apprécié le projet هذايا. Parce que c'est un projet qui touche يعني un problème réel, imminent dans lequel يعني إذا كان يصلح إن شاء الله وإن شاء الله يصلح راح يكون الفايدة ليكم نتوما واللي بارون تاعهم ولا سوسيتي aussi والجوفرنمون يعني الناس كل رابحة يعني. On fait partie de cette société, on ne peut pas se dissocier. مصلحتنا من مصلحة المجتمع اللي رانا عايشين فيه. والمضرة تاعنا راهي تلحق بالمجتمع اللي رانا عايشين فيه. C'est sûr. On se dissocie pas. D'accord. Donc يعني أنا يظهر لي خويا مروان la chose la plus importante c'est كما يقولوا rendre la chose médiatisée يعني الحمد لله راكم معنا في منبر يعني كما يقولوا مالغري ربنا جدد يعني ما احنا ما ندخلوش يعني على حتى واحد انتوما ولا اي فونداسيون مرحبا بكم في كل وقت. لكن تحتاجوا ايضا دوتر يعني كانو دو ميديا يعني كبار يعني لانه لا كومونيكاسيون على لارج
هي اللي راح تعطيكم ان ورا كبير، وهي اللي راح تستقطب كما يقولوا هنايا لي زوتوريتي وبيان سور ميم لي بارون، باسكو على قد ما يتمبليكاو لي جون على قد ما كما نقولوا هنايا نتعاونوا على هذه ارض لازم نفلحوها نتعاونوا عليها. لو جون ولا لا جون في يعني سي ان تيران دو لابور، يعني يفو لو بيان لو لابوري. دونك واش تحتاجوا انتم يعني اكتويلمون في لا فونداسيون، يعني كيل سون فو بوزوان تاعكم، يعني لي بوزوان تاعكم؟ Les besoins, comme toute association, la fondation, le besoin d'un local où se rencontrer, le besoin d'un budget pour financer les activités, le besoin de personnes disponibles pour encadrer les jeunes, des bénévoles. Donc, هذه يعني كنا نحكيو على les activités. Est-ce que يعني عندكم déjà un petit programme d'activités? Quelles sont les activités qui peuvent يعني accrocher les jeunes هذوما اللي يخليوهم ما يسهروش ويجيو عندكم؟ شوف، هي بين الامور يعني اللي لاحظناها الامور الاسباب المباشره اللي تدفع لي جون للانحراف، نقول الانحراف في كلا الطريقين. الانحراف فراغ روحي و ان شوك كولتوريل بين لي فالور اللي تلقاها في الدار ولي فالور تاع لا سوسيتي دون لاكيل راه يعيش فيها. لا ماجوريتي دي جون اللي طاحوا في لي بروبليماتيك هذوما اللي حكينا عليهم هما سي لا طرونش تاع نقدر نقولوا 17 21 ans 17 ans plus ou moins. ايوا entre 17 et 21 ans. avant 17 ans ما كاش مشاكل، راه يقرا ماشي غير يقرا، راه يتبع، يعني راه تحت سلطة الوالدين. مازال كيما يقولوا يخاف شويه، مازال يتبع، مازال يسمع لباباه، مازال يسمع ليماه. كذلك المساجد والجمعيات الاجتماعية عندهم برامج للولاد هذوما، مثلا تدريس اللغة العربية، مثلا حفظ القرآن، مثلا تعليم الأخلاق والمبادئ الأخلاقية. عندهم دي بروغرام. طيب باسكو الدراري يجيو بصح، سامحني، بصح ابري يلحق 17 18 كاين شامبولمون عند الولد، يقول لك جو سوي ديفوني ماجور. il interprète هاد لا ماجوريتي هذه اللي وصل لها دون مانيير فريمون يعني étonnante، اللي elle se traduit par une rébellion sur l'autorité paternelle. ايوا ولو كل حاجه تعلمها قبل يعني، وكانوا يسو ريفولت يعني سو ريفولت سو وكأن هذوك الاخلاق اللي كان يتعلم فيها كانوا دايرين له كبت، يقطع الكبت هذايا كانوا محتم عليه باسكو ما عندوش اوتوريتي الوقت هذاك، مي دركا قدر على روحه. سي سا. دونك واش يدير؟ يفو علي اسيي، il va être tenté d'essayer les autres choses qu'il a vues à l'extérieur, qui a vu chez ses amis qui sont issus de l'influence هذه. داكور. خويا مروان، يعني مالغري يعني السوجي هذا كبير يعني ويتطلب نقاش على اوسع نطاق، يعني ممكن نحتاجوا دي سوسيولوج pour expliquer le phénomène. ما تشوفش باللي لا مانيير تاعنا دانكولكي العربيه والدين اي تو elle suit pas l'actualité تاع درك، باسكو الناس لي جون تاع درك بلاي ستيشن وانترنت وبدا ولكن الاخرين مازالوا في حصيره ورواح نقريك وتقعد ساعتين من زمان. لو جون يشوفها باللي سي اون بير دو طون. اكيد هذا ما كانش كما نقولوا حنا اتراكتيفيتي، يعني سي با اتراكتيف. هذه من الامور اللي جون يعني يطرحوها ويقولوها اكسبليسيتمون كما راك تهضر فيها، يعني ميم لو موين دو كومونيكاسيون. باسكو لو جون اون جينيرال يا روتور ما يضيعش، يا روتور ابري نقولوا ابري فان لو ديبي دو لا فانتان 22 23 يعاودوا يرجعوا، يعني ابري لا كريز هذه. ابري لا كريز هذه والله اخترتها ما نفهمهاش انا في روحه يجرب وعندك يشوف باللي ماشي معيشه سي ان جينيرال سي معيشه تاع بليزير، يسو في بليزير كذا، ما لو بليزير يستحل كل شيء، يعني يستحل كل شيء. بعد هاد يلحق في سيرتان ماتوريتي
يعاود يولي يعني يعاود يولي ان جون كيما تشوفوا كيما avec un goût تاع داميرتون، يعني الطعم تاع الشيء ندم، يعني ندم على هذاك الشيء اللي داروا. نعم حقيقة يولي افيك ان غو داميرتون، ويولي عارف القيمة تاع الشيء اللي كان فيه، عارف يحس بالنعمة اللي كان فيها هذيك يعني لي فالور فاميليال يعني والناس ينكادريو فيه يعني غراتويتمون لوجه الله، يعني خايف عليه اكثر من روحه يعني ولوجه الله، يعني ما طلب لا دراهم ما طلب والو، يعني كونترار يزيد الناس حتى من جيبها ينكادري ويزيد يتبرع باسكو لو جون لوي تيان ا كور، هذا المستقبل، هذه مسؤوليه على كل حال. هذه مسؤوليه. انا رمركيتك يعني من بدء الحصه خويا مروان، يعني راك كما قلت راك جاي محمل يعني توت ان باجاج، وربي يعينكم يعني في هذه لاسوسياسيون لا فونداسيون بلوتو. يعني نطلب من كل من يشاهدنا ويسمعنا يعني انه لكان يقدر يقدم شيء البسيط، يعني كسوا اون اد بينيفولا ولا فينانسيير ولا ان كونساي ولا عنده كاش كونسيبت يقدر يكون ان ديكليك يكون يعاون با بروبليم. اذا كاش واحد عنده لوكال يعني ضعف الايمان ممكن عنده لوكال زايد كاين في لا كوميونيتي اللي عندها ما شاء الله يعني دي لوكو واش فيها يعني يمدها لا فونداسيون خطره اون فوا بار موا ولا يمكن زان لو طون يتلموا يديروا غير برك لوردر دي جور. هو كما انت راك قلت على كل حال il y a des besoins. Quand tu as évoqué tout à l'heure les psychologues, on fait affaire avec certains psychologues bénévoles. Toujours dans la communauté ou من خارج la communauté؟ كاين من الكثرة من la communauté وتعاملنا حتى مع خارج la communauté، يعني des Québécois qui sont spécialisés. يعني pour comparer يعني des fois c'est des phénomènes sociaux، donc c'est با كل حاجة راك تفسرها من الناحية الشرعية ومن الناحية الدينية. كاين دي فينومين اجتماعية يعني ظواهر اجتماعية. مثلا on avait invité في le lancement تاع l'association on avait invité une personne que je respecte beaucoup qui s'appelle Frédéric Castel. C'est un universitaire. Non, Castel, c'est une autre histoire. Castel, c'est معناها تاعها شاطو. أيوة. يعني كاسل يعني on anglais. Castel. Justement le mot ما سميت شاطو سميت كاستل parce que c'est le nom Castel يعني يفهموه كاع لي كوميونيتي اللي عايشين في لاس دو مونريال. دونك لي ايطاليان يقولوا يبرونونسيوها دو لا ميم مانيير، دونك اون ايطاليان اون انجلي اون فرونسي. قريتها الاولى لاخت الكاستيل اللي ناكلوها هنا في البلاد عندنا. هاني جايك دونك لي لونغ بارلي في لاس دو ليل لي زايسيان وروح بها الطلاين لي زونغلوفون وكل كي تقولوا كاستل يعني يسافروا بري هذا اليوم وهذا يرجع وكانه تاعو وبالعربية قصر مشتقة من كلمة قصر. وحنا عندنا على كل حال يعني احنا في لاست الجيريان عندنا لو غاتو كاستيل. لو غاتو كاستيل تاني سي لون دي ريزون اللي سميناها على لو غاتو كاستيل. لو غاتو كاستيل اللي يشوفوا فيلوزوفيكمون ولا يعطي له une interprétation culinaire philosophique. C'est un gâteau pont entre deux cultures اورينتال و اوكسيدونتال. صحيح. كاستيل مخدوم اباز دامون، مخدوم باللوز كيما الحلوه تاعنا حنا في الجزائر سي سا. دونك حنا الحلوه في الجزائر كلها اباز دامون، بصح لا بريزونطاسيون تاعو هي اوكسيدونتال ماش جاي كيما الجزائريات ولا القليلات ولا كاري معناتها لا بريزونطاسيون تاعو سوبودري سي اون بريزونطاسيون اوكسيدونتال فرونسيز. دونك سي ان غاتو بون. سخفت والله سخفتنا والله. اسمع ليكيب راهي معنا سخفت. دونك سي ان غاتو بون. دونك انا حتى الاسم يعني كي خيرت الاسم خيرت اسم اللي ماشي فارغ من المعنى، عنده معنى. انا قبل كي خرجت من الجزائر رحت شفت كاستيل لامبرا قصر الحمراء اسبانيا الاندلس قرطبه في غرناطه غرناطه. ويعني جيتي ايطوني ébloui, j'étais fier
يعني حضاره كبيره، حضاره عتيقه وحضاره كبيره وحضاره قدمت كثير للانسانيه ولقنت الغرب، لقناته العلوم والتكنولوجيا ولقناته لار كولينير كذلك، لقناته لار كولينير. دونك انا قعدت دائما دون مون اسبري هذا لو كاستيل الامبرا هذيك منين كي فتحت هذا لا بولونجري تحب نعطي لها اسم اللي عنده معنى، ماشي يعني اللي عنده معنى فلسفي وعنده معنى كولينير وعنده معنى. خويا انا بروبوزي يعني اون ايدي يعني بارمي لي جون هذوما يعني وعلاش ما نديروا لهمش دي بتي ستاج هكذا تاع لا نخدموا تاع لا باتيسري، لا كانوا ما شاء الله لي جون يحبوا يخدموا في لا نخدموا مع لي جون حنايا. لا بولونجري كاستيل الي بون سمحوا لي بالك راح ندير شويه بيبليسيتي مي من ناحيه لامبليكاسيون مع لو جون حتى sur le plan professionnel. يعني تعرف l'intégration la vraie intégration c'est l'intégration à l'emploi. OK. حنا عندنا des ententes. حنا on est reconnu, la boulangerie elle est reconnue par le ministère de l'emploi. Donc il n'y a pas beaucoup de boulangeries toutes confondues, même تاع الجوار تاع اللاين تاع c'est كبيره الحمد لله. عندنا une reconnaissance et une félicitation signée par le ministre de l'emploi. On offre on fait de la collaboration avec Calixa Lavali qui est une institution respectable في الكيباك اللي تخرج les boulangers, les pâtissiers, les cuisiniers. Donc on reçoit les stagiaires من عندهم. احنا on est une référence. On reçoit des stagiaires من collège Maisonneuve. On reçoit des stagiaires de l'Institut de l'hôtellerie de Montréal, IGF Centre-Ville, et d'autres écoles de formation professionnelle. La majorité des stagiaires, c'est des Maghrébins. Donc, on reçoit des jeunes, des stagiaires. On a beaucoup de jeunes qui viennent à travers les institutions, ceux qui n'ont pas terminé, qui ne veulent pas aller loin dans leurs études, c'est un métier, c'est ouvert les jeunes. Donc, احتكاكي باللي jeunes, مكري, ce que je fais comme commerce, il me permet d'être auprès des jeunes. Donc, j'emploie beaucoup de jeunes. صحابي حياتك الليليه مع لي جون خلاص ان شاء الله الحمد لله هذا فخر لله. شكرا لك اعتذر يعني لضيق الوقت خويا مروان، وان شاء الله يعني هذه فرصه، ولكن كاينه فرص اخرى ان شاء الله نستضيفوك ان شاء الله في حصه اخرى. ويعني كما نقولوا حنايا ما تدريش بالك نجيوك بالك راديو كيباك بليس تجي عندك دير عندك يعني روبورتاج عندك تما في لابولونجري ونديسكوتيو مع لي جون وكلش هذا بالتطريق يقدر يكون بروجي في الفيتور ان شاء الله. والدرني ميساج يعني تقدر تقدمه في هذا المنبر يا خويا مروان. والله انا يعني لو ميساج تاعي جو كي سوا ديستيني aux jeunes, nos jeunes adolescents. On vous invite, je vous invite fortement à venir vous impliquer avec nous dans cette fondation. Salim Allah yarhamou sahibkoum, c'est votre ami, c'est votre frère. Abdelbari, c'est votre ami, c'est votre frère. Ils ont été tués par deux meurtriers. Alhamdulillah, راهم في الحبس tous les deux, même اللي قتل سالم parce qu'il a traîné longtemps avant d'être incarcéré. راهم في زوج في الحبس. On suit même le dossier تاعهم. Je pense la meilleure chose. نهار الدفينة جيتو غاشي الله يبارك ما شاء الله on était des centaines والناس كانت تبكي وحابة دير حاجه لسالم ودير حاجه لعبد الباري. من هذا المنطلق دو سو برانسيب كون كريي سيت فونداسيون باش تكون صدقه جاريه، على هاد لي جون هذوما كما قال النبي صلى الله عليه وسلم اذا مات ابن ادم انقطع عمله الا من ثلاث. من بين الثلاثه هذا ذكر صدقه جاريه. احنا نويناها صدقه جاريه وما تكونش هذه الصدقه الجاريه فعاله. Elle ne sera pas très efficace si vous ne vous impliquez pas fortement dans cette fondation. Donc je vous invite à venir travailler, à vous organiser. Nous on est là juste pour vous aider, pour vous épauler.
On veut que ça soit votre association, l'association de jeunes. Vous connaissez mieux vos besoins et ce que vous voulez faire, et ان شاء الله ربي يوفق يعني ونطندو يعني تكون عندكم يعني مقر وكلش. يعني كيفاش يقدروا يتصلوا بك يعني في الحين؟ يعني احنا بدينا ننشطوا في لو سونتر التوحيد، مركز التوحيد في جون طالون juste à côté de Castel. Donc c'est l'adresse 5. Bon, Castel c'est 5990, هو juste avant je pense c'est 5940 quelque chose comme ça, 5940 معروف على كل حال مركز التوحيد. on se rencontre تما، والإدارة فتحت لنا المجال باش نديروا نشاطات. ils nous ont même promis باش يعطونا une salle qu'on peut utiliser. c'est une salle multidisciplinaire مازال ما بديناش نستعملوها، و ils souhaitent faire une salle de sport. Donc on peut se rencontrer provisoirement تما ان شاء الله حتى ربي يفتح علينا. ربي يفتح علينا كل ان شاء الله. امين. شكرا لك مروان. هذا كان معكم يعني مروان احد مؤسسي لا فونداسيون. نعاود نذكروا بالاسم لا فونداسيون خويا مروان سالم عبد الباقي عبد الباري عفوا سالم عبد الباري. دونك ان شاء الله تكبر هذه لاسوسياسيون ونلقاو لها صدى في كندا. على كل حال ما تكيتيوناش باسكو ماك بلوس مازالت متواصله معكم، مازال عندنا لي روبريك نتاعنا مع فاروق وجمال. ما تكيتيوناش، نتلاقاو بعد حين.